السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Trigonométrie, الجزء الأولاني pour les troncs communs scientifiques et technologiques. إذا exercice. On pose P de x égale cosinus à la puissance 6 de x زائد sinus à la puissance 6 de x moins 1 sur 4. Moins 1 sur 4 pour tout x appartient à 1. Alors, quel est x? C'est un polynôme en fonction de x. La formule dialo sert à dire tout, il y a cosinus à la puissance 6x plus sinus à la puissance 6 de x moins 1 sur 4. Voilà, premièrement, montrer que P de x peut être écrit sous la forme 3 sur 4 juge cosinus mod par x ناقص 1 à la puissance 2. إذا P de x ممكن تكتبها بالطريقة هذه. إذا ننطلقوا من P de x نحاول نشوفوا واش فريمون ممكن تكتب على هذا الشكل هذا. إذا هذا السؤال الأول. إذا كيسيون 1 إذا بي دي إكس يعني شكون هي؟ نطلق منها بطبيعة الحال نبقى غادي كنموديفي حتى نوصل لهاد السؤال. إذا سي كوا بي دي إكس؟ سي cosinus à la puissance 6 de x plus sinus à la puissance 6 de x moins 1 sur 4. إذا هذه cosinus à la puissance 6 plus sinus à la puissance 6 راه كاينة متطابقة هنا كاينة كبيره شي شويه. اذا من الاحسن نردوها اس 3 اس 3 حيت ا اس 3 زائد ب اس 3 كنعرفوه سهله. ا زائد ب مضروبه في ا اس 2 ناقص ا ب زائد ب اس 2 الطريقه هنا الثالثه كنعرفوها من الاعدادي وحنا كنعرفوها. اذا نحاولوا بعدا نردوا اس 3 شنو نردوها؟ هي كوسينوس ا لا بويسونس 2 دو اكس ا لا بويسونس 3 حيت جوج قوه جوج في 3 راه هي 6 زائد sinus plus 2 de x à la puissance 3. C'est-à-dire قوة جوج في 3 هي 6 جوج في 3 قوة يعني كنضربوا البويسونس التحتانية نضربوا في البويسونس الفوقانية الضرب ماشي الجمع الضرب جوج في 3 هي 6 ناقص 1 على 4. إذا هنا متطابقة هنا ولات شي حاجة أس 3 شنو قلت شي حاجة شنو هي هاد الحاجة؟ هي كوسينوس مربع دو اكس كنقولها بالزربة كوسينوس مربع دو اكس ديال الحاجة زائد شي حاجة أس 3 متطابقة هنا نذكروا المتطابقة هنا أ أس 3 زائد ب أس 3 شنو كدير؟ كتاخد هاد أ وهاد ب الجمع ديالهم الجمع أ زائد ب هادو اللي تحت الأس الجمع ديالهم مضروب في هاد أ اللي كاينة هنا ندير لها أس 2 ناقص هاد أ مضروبة في هاد بي زائد هاد بي ندير لها أس 2 متطابقة هنا نشوف فيها مزيان باش نفهم شنو كندير. شكون اللي كيلعب الدور ديال أ هنا؟ هو كوسينوس مربع دو إكس هذا هو أ. شكون اللي كيلعب الدور ديال بي؟ هو السينوس مربع دو إكس. إذا أنت وليتي كتعرف شكون اللي كيلعب الدور ديال أ شكون اللي كيلعب الدور ديال بي. ممكن دابا تعوض. إذا هي أ زائد بي يعني شكون اللي كيلعب الدور ديال أ هو كوسينوس مربع دو إكس زائد بي. شكون هو بي؟ هو السينوس مربع دو إكس بين قوسين مضروب نزيدو نستمرو أ أس 2 شكون اللي كيلعب الدور ديال أ هو كوسينوس مربع إكس. إذا كوسينوس مربع دو إكس أس 2 شي كيدير ليه أس 2 أوكي حيت أ أس 2 ناقص أ في بي يعني هذا اللي كيلعب الدور ديال أ مضروب في هذا اللي كيلعب الدور ديال بي يعني كوسينوس مربع إكس مضروبة في السينوس مربع إكس زائد بي أس 2 شكون اللي كيلعب الدور ديال بي هو السينوس مربع إذا السينوس مربع ديال إكس أس 2 عاد هادي قوس كبير أ زائد بي أ أس 2 ناقص أ في بي زائد بي أس 2 خاصك تعرف شكون اللي كيلعب الدور ديال أ وشكون اللي كيلعب الدور ديال بي. هما تقولي تحت أس 3 تحت من ديال أس 3 تحت من هاد الأس. إذا هذا هو أ هذا هو بي. مازال شنو خاصني ناقص 1 على 4 داك ما عندنا بها غرض أنا كتبوها ناقص 1 على 4 قباتنيش لاسباس أين كوسينوس مربع زائد سينوس مربع. شوف من هنا حتى لهنا متطابقة هنا فقط كاينه شي حاجة كثير
كوسينوس مربع اكس زائد سينوس مربع اكس، هذه قاعده كنعرفوها هي واحد، اذا هي واحد مضروبه حيت كاين عمليه الضرب كوسينوس مربع دو اكس اللي هي شحال كوسينوس مربع دو اكس؟ هي كوسينوس أس 4 أس قوة قوة هي كوسينوس أس 4 دو اكس ناقص كوسينوس مربع دو اكس سينوس مربع دو اكس زائد هادي كنخليها هكاك. علاش نخليها هكاك في النظر ديالكم؟ خاصك انت تفكر تخليها هكاك. انت في الاخر فين باغي توصل؟ ديما كنقول لكم شوفوا فين باغيين توصلوا. باغي توصل لهادي 3 على 4 جوج كوسينوس مربع دو اكس ناقص 1. واش كاين حس السينوس كيدور في هذيك اللي باغي توصل لها؟ واش السينوس كاين في هذيك البلاصه؟ واش السينوس واش انت باغي تلقاها بدلالات كلشي كوسينوس؟ ولا كاين شي سينوس تما في هذيك الريزولطا فينال اللي باغي نوصلوا ليها؟ ما كايناش السينوس، ما كايناش. اذا انا شنو خاصني ندير؟ انطلاقا من هذه الخطوه هذه خاص السينوس نغبرو ما يبقاش عندي السينوس. السينوس ما يبقاش. الطريقه الوحيده اللي باش كنغبر السينوس هي شنو؟ الا كانت عندك السينوس مربع كترضى هي واحد ناقص كوسينوس مربع، حيت السينوس مربع زائد كوسينوس مربع هي واحد، وبالتالي السينوس مربع راه هي واحد ناقص كوسينوس مربع. ديال الطريقه حتى 90% كنطبقها باش نحيد السينوس، باش ما يبقاش السينوس كيدور عندي تما. هنا شنو عندي؟ كتبت كوسينوس أس 4 هذه واحد كوسينوس أس 4 ناقص كوسينوس مربع سينوس مربع، حتى هذه راه جاي لها السينوس مربع حتى هي غادي نحيدها، زائد ولكن راه السينوس مربع باينه غادي نعوض هذا السينوس مربع باش نعوضها بواحد ناقص كوسينوس مربع. اوكي من بعد زائد هذا السينوس أس 2 أس 2 ما نديرلهاش السينوس أس 4 قوة قوة، نخلي السينوس أس 2 نخليه باين عندي ما نقيسوش، حيت انا عوال غنعوض هذاك السينوس أس 2 عوال نعوضو بواحد ناقص كوسينوس أس 2. اذا نخليها زائد سينوس أس 2 ديال اكس الكل أس 2، حيت كاين اللي غادي يقول لي هذه درتي قوة قوة كوسينوس أس 2 أس 2 رديتها كوسينوس أس 4، ولكن هذه السينوس أس 2 أس 2 ما رديتهاش السينوس أس 4. يقول لي علاش؟ انا كنقول لك علاش، حيت الكوسينوس هذه ما عرفاش نقيس فيها، غنخليها فين خاصني نقيس؟ خاصني في السينوس. السينوس أس 2 خاصني نخليها في الكوغال كاينه باش نعوضها في الخطوه المواليه، غنعوضها بواحد ناقص كوسينوس أس 2. وراه عندي ناقص واحد هنا. شكون اللي عطاني هذه الفكره؟ هذه الفكره هو شفت الريزولطا فينال، شفت راسي خاصني نوصل لهنا ما كايناش السينوس. اذا ما كايناش السينوس وبالتالي خاصني السينوس مربع نخليها باش نغبرها بواحد ناقص كوسينوس مربع. اذا هكا واحد مضروب في هادشي هو نفسه، واحد مضروب في هادشي اللي بين قوسين هو نفسه. اذا ممكن نحيد الاقواس. اذا نتبقى لي كوسينوس أس 4 دو اكس ناقص كوسينوس أس 2 دو اكس فوا سينوس أس 2 نردها بين قوسين هي واحد ناقص كوسينوس أس 2 دو اكس، حيت كوسينوس مربع دو اكس زائد سينوس مربع دو اكس راه هي واحد. اذا سينوس أس 2 دو اكس راه هي واحد ناقص كوسينوس مربع دو اكس. الا جبت كوسينوس مربع اكس من جهه واحد متفقين؟ زائد كذلك هنا السينوس مربع دو اكس هذه الداخله ليا ما كنهضرش على المربع، كنهضر على هذه السينوس مربع دو اكس هي غادي نكتبها هي شنو؟ هي واحد ناقص كوسينوس مربع دو اكس. علاش درت الاقواس؟ حيت كاين واحد أس 2 السينوس مربع هي هذه قوسين أس 2 ناقص واحد على واحد. دابا واش كاينه شي سينوس؟ كاينه تما كلشي كوسينوس، كلشي كوسينوس. هادشي اللي بغينا، حنا بغينا كلشي كوسينوس. اذا اذا تبقى لنا كوسينوس أس 4 دو اكس النشر دابا النشر ناقص كوسينوس مربع في واحد هي ناقص كوسينوس مربع دو اكس ناقص كوسينوس مربع في ناقص كوسينوس مربع هي زائد كوسينوس أس 4 دو اكس. النشر عمليه النشر اون ديفلوب ناقص كوسينوس مربع دو اكس في واحد هي ناقص كوسينوس مربع دو اكس ناقص كوسينوس مربع دو اكس في ناقص كوسينوس مربع دو اكس هي زائد كوسينوس أس 4 دو اكس. ديما الحاجه طلع بالاشاره ديالها زائد هذه متطابقه هامه ا ناقص بي الكل اس 2. شكون هو ا؟ هو واحد. شكون هو بي؟ هو كوسينوس مربع دو اكس. متطابقه هامه خاصك تكون فليكسيبل في المتطابقات الهامه في لي زيدونتيتي ريماركابل. ماشي ضروري خاص يكون عندك اعداد بسيطه ا يكون بسيط و بي يكون بسيط. كيما بغا يكون هذا ا كيما بغا يكون هذا بي. شكون اللي كيلعب الدور ديال ا؟ هو واحد.
شكون اللي كيلعب الدور ديال بي هو كوسينوس مربع ديال اكس. كل هذاك كوسينوس مربع ديال اكس، هذا كوسينوس مربع ديال اكس كل هذا بي. اذا نديرو ا اس 2 ناقص جوج ا في بي زائد بي اس 2. اذا مسبوقه بالزائد، بيسكو مسبوقه بالزائد بلا ما نديرها بين قوسين. شي كون كان هاكي مسبوق بالناقص هذه المتطابقه هنا كنت ندير الناقص ونحل الاقواس باش الناقص يدخل على الاقواس فيما بعد. اذا دابا مسبوقه بالزائد صافي سيبيكا. اذا تبقى لنا 1 اس 2 ناقص جوج في ا في بي. انا بالعاني كنكتب لو ديتاي زائد بي اس 2. بي واحد كوسينوس مربع دو اكس عاد اس 2 هذا هو بي. بي درت ايه اس 2 عاد عندي ناقص 1 على 4 هذيك حد الان ما دارت لنا حتى شي حاجه. ديك ناقص 1 على 4 كنسالي بها وصافي. اذا كتعطيني فينالمون كوسينوس اس 4 دو اكس ناقص كوسينوس. هنا كوسينوس اس 4 كوسينوس اس 4 هي شحال باش مابقاش نكتب بزاف. اذا ايكال جوج مرات كوسينوس اس 4. اذا ها هي هذه مع هذه مشات مزيان. ناقص كوسينوس اس 2 دو اكس انا كتبت هذه زائد واحد. هاد واحد هذه حيت واحد اس 2 هي واحد واخا نخليوها هي الاخرين. اذا انا كتبت هذه بلا بهذه ناقص جوج في واحد في كوسينوس مربع هي جوج كوسينوس مربع دو اكس. اذا ناقص جوج كوسينوس مربع دو اكس. هي ناقص جوج في واحد كنهز الحاجه بالاشاره ديالها. اذا ناقص جوج كوسينوس مربع دو اكس انا كتبت هذه زائد كوسينوس اس 2. اس 2 قوته قوه هي كوسينوس اس 4 دو اكس زائد واحد ناقص 1 على 4. هذا واحد هي 4 على 4 توحيد المقام. شنو توحيد المقام؟ واحد هي 4 على 4. 4 على 4 مسبوقه بالزائد. 4 على 4 ناقص 1 على 4 هي زائد 3 على 4. يلا جوج كوسينوس اس 4 مع زائد كوسينوس اس 4 هي 3 مرات كوسينوس اس 4 دو اكس. ناقص كوسينوس اس 2 ناقص جوج كوسينوس اس 2 هي ناقص 3 مرات كوسينوس اس 2 دو اكس. عاد عندي زائد 3 على 4. دابا من هنا متطابقه هنا نشر عوض السينوس مربع في الافكار هما السينوس مربع كتعوض بواحد ناقص كوسينوس مربع باش يولي كلشي بكوسينوس. فريمون حنا درنا سامبليفيكاسيون وصلنا لكلشي بدلالات كوسينوس. نطرشي شويه على الريزولتا فينال. شوف الريزولتا فينال فين باغي نوصل. شنو عندي؟ هذه 3 على 4 معمله 3 على 4. اذا عملت انا ب 3 على 4 اذا تساوي 3 على 4 شنو تبقى من هنا؟ ها 3 كوسينوس اس 4 شنو تبقى منه؟ كاين 4 هنا. اذا خاصني ندير 4 هنا باش انا نشرط 4 مع 4 اش كيوقع ليها باش انا نشرط. اذا درت عمليه النشر 4 في 4 4 كاينه فوق 4 كاينه تحت مشات. شنو تبقى؟ تبقى 3. اذا تبقى 4 كوسينوس اس 4 دو اكس. دابا انا نشرتي هذه 4 مع 4 مشات. شنو تبقى؟ تبقى 3 كوسينوس اس 4 دو اكس هي ديالي ناقص. دابا هذه نفس الشيء عملت 3 على 4 ياك كاينه 3 ديجا حتى هي غادي ندير 4 كوسينوس اس 2 دو اكس. ها انت نشرتي 4 مع 4 مشات. شنو تبقى لي؟ 3 كوسينوس اس 2 دو اكس هي اللي عندي زائد هذا عملت 3 على 4 اذا تبقى 1 حيت 3 على 4 في 1 هي 3 على 4 يعطيك تعميد. خاصني نكون كنعرف نعمل 3 على 4 فقط. اوكي بيسكو عملت على 4 تحت كاينه على 4 كاينه تحت. اذا خاص 4 تظهر الفوق باش انا نشرط كيمشيو وكنطيح في هذه المنشوره. اذا فوالا نمسح شي شويه السبوره بيسكو تحت شي شويه بعيد. اذا نشوفوا شي شويه فوق نمسح شي اشاك فوا نديرو بوز ناخذوا ديرو طبيعي اوكي باش نمسحوا شويه السبوره. اذا نمسح هنا اذا فوالا ايكال اذا 3 على 4 نشوف الريزولتا فينال كاينه 3 على 4 معمله وهنا عندي اس 2 بحال شي متطابقه. هذه متطابقه اس 2. اذا هذه اشاره كتقول لك بان هادشي اللي كاين هنا راه هو متطابقه هنا. داكشي اللي داخل هنا راه متطابقه هنا. شكون اللي كيلعب الدور ديال ا او عاطيك ديال ا عاطيه لك. شكون اللي كيلعب الدور ديال ا؟ هو جوج كوسينوس مربع ديال اكس. اذا باينه خاصها تكون ا اس 2 تما
شكون هي أ أس 2؟ هي جوج كوسينوس مربع دو إكس الكل أس 2. ها هي 4 كوسينوس أس 4. شوف لا درتي جوج كوسينوس أس 2 دو إكس الكل أس 2. هذا لا دخلتي أس 2 أس 2 كتدخل على الجميع، حيت كاينه أقواس. جوج أس 2 هي 4 كوسينوس أس 2 الكل أس 2 هي كوسينوس أس 4. إذا واش هذا هو هذا؟ هو دابا عاطيني شكون هو أ وشكون هو بي. شكون اللي غادي يلعب الدور ديال أ؟ راه هو جوج كوسينوس أس 2. شكون اللي غادي يلعب الدور ديال بي؟ هو هذا واحد. وفي الوسط شنو خاص يكون عندي؟ خاصها تكون عندي ناقص جوج أ بي، يعني ناقص جوج في هاد أ في هاد بي. نشوفها واش هي؟ هي ناقص جوج في هذيك أ جوج كوسينوس أس 2 دو إكس فوا بي اللي هو واحد. نشوف واش هي. جوج بجوج هي 4 كوسينوس جوج بجوج في واحد هي جوج هي 4. ها هي كوسينوس أس 2 دو إكس كوسينوس أس. إذا واش هاد لو تيرم الوسطاني واش هو هذا؟ نعم. واش هذا هو هذا؟ نعم. نكمل المتطابقة هذا زائد شكون هو بي؟ بي هو واحد. إذا هنا خاص تكون عندي واحد أس 2. إذا واحد أس 2 كتساوي واحد. ها هي واحد. إذا هنا واش هادي كتساوي هادي؟ كتساوي هادي. 3 على 4 هي 3 على 4 لي كروشي جوج كوسينوس مربع دو إكس راه هي 4 كوسينوس أس 4 دو إكس ناقص جوج في أ. هذا هو الأ، هذا هو أ ديالي، وهذا هو بي. ها هو أ، هذا هو بي. أ أس 2 ناقص جوج في أ في بي زائد بي أس 2. واش هادي واش عندي الحق نكتب تساوي هذيك ونتبعها بتساوي هذيك؟ وي هي 3 على 4 هي هذيك. هذه جوج كوسينوس مربع دو إكس أس 2 هي 4 كوسينوس أس 4 دو إكس ناقص جوج في جوج كوسينوس مربع في واحد هي ناقص 4 كوسينوس مربع زائد واحد أس 2 هي زائد واحد. إذا كاينه ليغاليتي. إذا هذه واش متطابقة هما؟ نعم متطابقة هما. 3 على 4 شكون هو أ؟ هو جوج كوسينوس مربع دو إكس. شكون هو ناقص شكون هو بي؟ هو واحد الكل أس 2. إذا حنا وصلنا للريزولتا دوموندي. شكون اللي ساعدني في الحل؟ شكون اللي ساعدني في الريزولتا؟ ديما كنشوف فين باغي نوصل، كنشوف فين باغي نوصل. حيت ضروري انت خدام في واحد ليكزارسيس خاصك تعرف فين توصل بالطبيعه، ما كتبقاش غير غادي غير غادي غير غادي. شوف الريزولتا فين باغي توصل، هي اللي كتساعد، كتعطيك اشارات، تعطيك اشارات شنو غادي دير. اذا فوالا شنو نقولوا هنا انسي بي لي اكس ايكال توا بي لي اكس اللي كانت منشوره بهذيك الطريقه. بي لي اكس كتساوي 3 على 4 جوج كوسينوس مربع دو اكس موان 1 أس 2 pour tout x appartient à 1. Ok, pour tout x appartient. ناخذ دائما دو لوبوز وناخذ ايش ناخذ ليرون باش نعاودو التمرين من بعد. اوكي ديما الاعاده ديال التمارين، الاعاده ديال التمارين كتساعدني ميموريزي وكتساعدني نفهم اكثر. Écrire Px en fonction de tangente. Pour tout x appartient à ما عدا فعل جزئي كابي بحيث كتنتمي إلى z. شنو باغي؟ Écrire Px en fonction de tangente de x. نكتبو Px بدلالة tangente تكون فيها غير tangente de x. إذا هنا فين وصلنا حنا؟ لقينا Px كتكتب على هذا الشكل. مابقاش نخدم بهذيك الصيغة بما نخدم الصيغة. عندي علاقة دابا خاصها الكوسينوس ما تبقاش. عندي علاقة كتربط الكوسينوس كتربط كوسينوس طونجونت كنعرفوه شنو هي. بعدا نكتب هادي كيسيون 2 اون ا بي لي اكس ايكال 3 على 4 جوج كوسينوس مربع دو اكس موان 1 أس 2 pour tout x appartient à 1. شنو هي العلاقه اللي كتربط باش الكوسينوس ما تبقاش عندي تبقى بي لي اكس بدلالة الطونجونت؟ شنو هي العلاقه اللي كتربط الكوسينوس بالطونجونت؟ كاينه الكوسينوس بالطونجونت فقط ما كاينش سينوس. كاينه واحد زائد طونجونت اور اون واحد زائد طونجونت مربع دو اكس ايكال واحد على كوسينوس مربع دو اكس. عندنا هاد العلاقه هادي، كاينه هاد العلاقه. يلا نخرج منها كوسينوس مربع
دابا هاد كوسينوس مربع هي اللي غادي نعوضها في قلب بي دي اكس. هاد كوسينوس مربع فين كاينه فوق ولا تحت؟ كاينه فوق. هاد كوسينوس مربع هي اللي غادي نعوضها بدلاله الطونجون. كوسينوس نحيدها ونبلاصيها بشي حاجه كتساويها ولكن فيها غير الطونجون. اوكي. اذا هنا عندي هذه كتساوي هذه. الا درت المقلوب كيساوي المقلوب. شنو هو المقلوب ديال هذه؟ 1 زائد طونجون مربع دو اكس على 1. شنو هو المقلوب ديالها؟ هو 1 على 1 زائد طونجون مربع دو اكس كيساوي هذه حتى هي مقلوب. المقلوب ديالها هي كوسينوس مربع دو اكس على 1. شي حاجه على 1 هي نفس 1. اذا كتساوي كوسينوس مربع دو اكس. هذه راه هي هذه. دابا il suffit de remplacer هاد كوسينوس مربع دو اكس اللي كاين هنا نغومبلاسي بهاد الصيغه ديال الجذر. اذا ندوو في شنو تولي كتساوي 3 على 4 جوج فوا شنو هي كوسينوس مربع دو اكس؟ هاي كوسينوس مربع دو اكس هي 1 على 1 زائد طون ناقص 1 الكل أس 2 كتساوي 3 على 4. شنو نقدروا نديرو هنا؟ جوج في 1 هي جوج على 1 زائد طونجون مربع دو اكس ناقص 1 الكل أس 2. هنا نبسط في البسط المقام في المقام كتساوي 3 على 4. نديرو توحيد المقام جوج في 1 ناقص 1 في هذا الشيء مقسوم على توحيد المقام. بحال عندك هنا 1 على 1 ودير توحيد المقام هذا في هذا ناقص هذا في هذا مقسوم على هذا في هذا. إذا جوج في 1 هي جوج ناقص 1 في داك الشيء. خاصني ندير الأقواس. خاصني ندير الأقواس حيت كاين الناقص ما بيناتهم مقسوم على المقام اللي هو 1 زائد طونجون مربع دو اكس. إذا 3 على 4 جوج ندخل ناقص ناقص 1 ناقص طونجون مربع دو اكس مقسوم على 1 زائد طونجون مربع دو اكس الكل أس 2. إذا هي بي دي اكس ولينا كنلقاوها بدلاله الطونجون. نمسحو شي شويه. إذا شنو ولات عندي؟ ألوغ بي دي اكس إيكال 3 على 4 جوج ناقص 1 هي 1 ناقص طونجون مربع دو اكس مقسوم على 1 زائد طونجون مربع دو اكس. فوالا بوغ توت كيف ما كاتب هو كيف ما كاتب بوغ توت اكس ابارتيان ا ما عدا بي على جوج زائد كابي بحيث كتنتمي الى زعما عندنا غرض بهذا لونسومبل دو ديفينيسيون مازال المهم عندنا غرض بها. اهم شيء هو تلقى ليغاليتي تلقى لا فورمول. كيسيون 3 sachant que اذا حنا لقينا بي دي اكس اون فونكسيون دو طونجون دو اكس. جميل مزيان فورمول مزيانه مكتوبه سامبليفيي كلشي مقاد. sachant que طونجون دو اكس ايكال موان راسين دو طونجون دو اكس لقينا اعطاها ليا علما ان طونجون دو اكس كتساوي موان راسين دو. كالكولي بي دي اكس ماشي شي حاجه. اذا عندي بي دي اكس دلالة الطونجون وعطاني طونجون دو اكس كتساوي ناقص راسين دو. سي لا روت طونجون دو اكس ناقص راسين دو. اذا 3 اذا طونجون دو اكس عطاني كتساوي ناقص راسين دو. الوغ بي دي اكس ايكال نعوض 3 على 4 1 ناقص شحال هي طونجون هي ناقص راسين دو. شو كيدير بين قوسين عدد سالب ديرو بين قوسين ناقص لا طونجون ديال ناقص راسين دو ولكن كاينه أس 2 مقسوم على 1 زائد ناقص راسين دو أس 2. إذا كتساوي 3 على 4 1 ناقص شحال هي ناقص راسين دو أس 2 ناقص مع أس 2 مشات الأس زوجي وراسين دو أس 2 وراسين مع أس 2 كتمشي كتبقى 2 إذا ناقص 2. من تحت عندي 1 زائد بنفس الطريقة ناقص راسين دو أس 2 هي 2 نقول أس 2. إذا سي 3 سور 4 1 ناقص 2 هي ناقص 1 1 زائد 2 هي 3 نقول أس 2. إذا هي 3 على 4 3 على 4
فوا ناقص 1 أس 2 ناقص أس 2 مشات 1 أس 2 هي 1 3 أس 2 هي 9 ذلك تساوي 3 على 36 مختزل 3 هي 1 على 12. إذا حنا لقينا بي دي إكس في حالة إذا كانت طونجون دو إكس كتساوي ناقص راسين 2 كالكول بي دي إكس. إذا حنا درنا لو كالكول ديال بي دي إكس لقيناها كتساوي 1 على 12. Partie الثانية puis quoi puis calculer cosinus de x. عاد نحسب cosinus de x. إذا يلا نحسبو cosinus de x. إذا كيفاش غادي نلقاوها؟ باينة غادي نستغلو اللي لقينا في الكاستيون الأولى. عندي بي دي إكس بدالة 8 حيت أنا كنقلب على شنو؟ باغي نحسب cosinus de x. فين نمشي نحسب cosinus de x؟ في النظر ديالكم فين نمشي نحسب cosinus de x؟ أوكي. فين نمشي نحسب cosinus de x؟ إذا على حساب سوا نستغل هذه القضيه ديال طونجون دو اكس عطاها ليا ولقى شي علاقه ما بين طونجون كوسينوس اللي هي 1 زائد طونجون مربع كتساوي 1 على كوسينوس مربع وبيسك عندي طونجون ممكن نخرج كوسينوس. ولكن هو باش نحترم لونشينمون ديال لي كيسيون كالكولي بي دي اكس بوي كالكولي كوسينوس دي اكس. اذا بحال كيقول لك هنا باش تحسب بي دي اكس هي الاولى حيت بي دي اكس غادي تساعدك في الحساب ديال كوسينوس دو اكس. اذا بحال كيقول لك سير حسب كوسينوس دو اكس انطلاقا من هذاك الشيء اللي لقيتي في بي دي اكس حطيتيها كتساوي. كاينين دي ميثود ولكن انا كنحترم لونشينمون ديال السؤال بويسكو قال لي حسب بي دي اكس بوي كوسينوس دو اكس. اذا عارف بان كوسينوس دو اكس غادي تحسب اعتمادا على هاد بي دي اكس. اذا في عندي بي دي اكس بدل على كوسينوس هذيك يعني بي دي اكس كتساوي اذا اون بي دي اكس كتساوي 3 على 4 جوج كوسينوس مربع دو اكس موان 1 أس 2. اوكي اذا فوالا اذا هكا اذا العلاقه اللي كنا شفنا في لا كيسيون الاولى بوغ توت اكس ابارتيون ا. اذا دابا باش نعوضو ديجا حسبتي بي دي اكس شكون هي بي دي اكس؟ دابا حسبتيها هي شحال؟ هي 1 على 12. اذا سيتادير ماشي بحال شي معادله بي دي اكس 1 على 12 كتساوي 3 على 4 جوج كوسينوس مربع دو اكس موان 1 على بيسونس 2. نحيد هاد 3 على 4 نحيدها يعني فاش نضرب هنا؟ نضرب في المقلوب. شنو المقلوب ديال 3 على 4؟ هو 4 على 3. اذا نضرب في 4 على 3 من هنا ونضرب في 4 على 3 من هنا. اذا 4 على 3 في 1 على 12 كتساوي 4 على 3. هاد الشيء اللي هو 3 على 4 جوج كوسينوس مربع دو اكس ناقص 1 غيكون أس 2. ضربت في 4 على 3 ضربت في 4 على 3. علاش ضربت في 4 على 3؟ كنضرب في المقلوب باغي نحيدها 3 على 4 باغي نحيدها من هنا نضرب في المقلوب ديالها. هذه الطريقه كنديروها في الرياضيات. اذا 3 على 4 نضرب في المقلوب ديالها اللي هو 4 على 3. اذا هي 4 مع 4 اختزلت 3 مع 3 مشات. اذا كتبقى لي هنا 1 نضرب شي حاجه هي هذه اللي كاينه هنا. وهنا عندي 4 على مختزل 4 مع 12. اذا تبقى لي 1 وتبقى لي هنا 3. اذا تبقى 1 على 9 هنا. 1 على 9 هادو مشاو. اذا دخلنا جوج كوسينوس مربع دو اكس موان 1 غنكون أس 2. لا حنا غادي كنسامبليفيو ولات عندي معادله. علاش كنقلب فيها؟ كنقلب على كوسينوس دو اكس بوي كالكول كوسينوس دو اكس. بغينا كوسينوس دو اكس شحال كتساوي نخرجوها من تما. واش استغليت القيمه ديال بي دي اكس واستغليت القيمه ديال بي دي اكس هي 1 على 12. اذا هنا باش نحيد أس 2 من هنا عندي شي حاجه أس 2 كتساوي 1 على 9. باش نحيد أس 2 ديما كنقولها لكم باش نحيد أس 2 اذا كتساوي راسين او ناقص راسين. اذا هذه الحاجه أس 2 عندي دلتا أس 2 كتساوي ا. اذا دلتا كتساوي ا و دلتا كتساوي ناقص كتساوي راسين دو ا او كتساوي ناقص راسين دو ا. شكون اللي كيلعب الدور ديال دلتا هنا؟ هو هذا كامل. اذا جوج كوسينوس مربع دو اكس ناقص 1 كتساوي راسين 1 على 9 و جوج كوسينوس مربع دو اكس ناقص 1 كتساوي ناقص راسين 1 على 9. اذا جوج كوسينوس مربع دو اكس نجيب هاد ناقص 1 الجهه الاخرى تولي 1 زائد راسين 1 على 9 راسين 1 و 1 راسين 9 و 3 و جوج كوسينوس مربع دو اكس نجيب هاد ناقص 1 الجهه الاخرى هي 1 ناقص 1 على 3. اذا جوج كوسينوس مربع دو اكس
1 زائد 1 على 3 هي 4 على 3 و 2 كوسينوس مربع دو إكس 1 ناقص 1 على 3 هي 2 على 3. حنا غادي لقينا جوج المعادلات هذه وهذه غنخدموهم بجوج بالطبيعة غنمسحو على شوية. الوغ باش نحيد هاد جوج من هنا كيفاش نضرب؟ نضرب في 1 على جوج، كاين جوج على 1 نضرب في 1 على جوج. إذا جوج كوسينوس مربع دو إكس نضربها في 1 على جوج حتى هاد 4 على 3 نضربها في 1 على جوج. و كذلك جوج كوسينوس مربع دو إكس ثاني نضربها في 1 على جوج كتساوي 2 على 3 1 على جوج. إذا هي 1 على جوج مع مشات، إذا نبقى لنا كوسينوس مربع دو إكس أنا معاني كندير لي ديتاي كتساوي 4 مع جوج مشات، إذا هي 2 على 3 و كوسينوس كذلك مربع دو إكس كتساوي 2 مع جوج مشات تبقى لنا 1 على 3. حصلنا على هذا. إذا هنا بجوج ممكن كوسينوس مربع كتساوي 2 على 3، 2 على 3 عبارة عن عدد محصور ما بين ناقص 1 و 1 ألوغ سا مارش وعدد عندها حل وبوزيتيف حيت كوسينوس مربع ألوغ بوزيتيف إيكال بوزيتيف. كذلك 1 على 3 هي محصور ما بين ناقص 1 و 1 ديما فيريفي بعينيك بالزربة. كون خرجت لي كوسينوس مربع دو إكس كتساوي 5 كوسينوس حنا عارفين محصور ما بين ناقص 1 و 1. كاين شي إكس اللي الكوسينوس ديالو يعطيك شي حاجة محصورة ما بين شي حاجة ما كايناش ما بين ناقص 1 و 1. إذا كون عطاتني شي عدد هنا ما محصورش ما بين ناقص 1 و 1 إذا هذه غادي تكون مجموعة فارغة بالنسبة لها، ما كاينش شي حل، ما كاينش شي إكس اللي كوسينوس مربع دو إكس كتساوي 5. ديما فيريفي هذوك الأعداد واش محصورين ما بين ناقص 1 و 1. إذا 1 على 3 صافي محصور ما بين ناقص 1 و 1، 2 على 3 كذلك. إذا هنا باش نحيدو كاري توجور بنفس القاعدة، إذا كوسينوس دو إكس إيكال راسين 2 sur 3 ou cosinus de x égale moins racine 2 sur 3 ou بالنسبة لهذه cosinus de x égale racine de 1 sur 3 ou cosinus de x égale moins racine de 1 sur 3. واش cosinus de x possible تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ possible. حيت هنا عطاني كوسينوس دو اكس تقدر تكون موجبه، تقدر تكون تاخذ هاد القيمات، تاخذ هاد القيمات، يعني ما عندهاش شي قيمه حنا عندنا 4 ديال القيم. واش بوسيبل؟ شوفي هنا. إذا طونجونت شكون غادي يعطيك الخبر؟ يعطيك الخبر طونجون دو اكس. طونجون دو اكس كي دايره؟ موان راسين دو سالبه. طونجونتوال. هذا هو راكس ديال طونجون. نشوفوا ناخذ الطونجون سالب. إلا خديتي شي بوان هنا الطونجون ديالو ماشي سالب. شي بوان هنا الطونجون ديالو كي داير؟ سالب. كوسينوس ديالو كيفاش داير؟ موجب. إذا هو الطونجون سالب والكوسينوس كيفاش داير؟ موجب. نقدر ناخذ بوان مقابله معاه. هاد البوان كيما الطونجون ديالو سالب. هو نفس لو بوان هذا وهذا عندهم نفس القيمه ديال الطونجون. إلا خديتي هاد لو بوان كوسينوس ديالو كيفاش داير؟ موجب. ولا خديتي هاد لو بوان كوسينوس ديالو كيفاش داير؟ سالب. هذا هو راكس ديال الكوسينوس، هما نفس لو بوان. تخيل مثلا ناقص راسين 2 هذا هو لو بوان اللي عنده، هذا هو لو بوان اللي ناقص راسين 2 سول. ممكن يكون هذا البوان اكس ممكن تاخذ طونجون دو اكس كتساوي ناقص راسين 2. هذيك اكس ممكن تكون هنا ممكن تكون هنا، حيت هذه طونجون دو اكس شحال كتساوي؟ ناقص راسين 2. وهذه حتى طونجون دو اكس شحال كتساوي؟ حتى هي ناقص راسين 2. جوج ما عرفناش ما عطاش ليا اشاره تما، عطاني طونجون دو اكس كتساوي ناقص. اذا تقدر تكون هنا تقدر تكون هنا. اذا كانت هنا الكوسينوس ديالها كيفاش داير؟ موجب. اذا كانت هنا الكوسينوس ديالها كيفاش داير؟ سالب. اذا الكوسينوس تقدر تكون موجب تقدر تكون سالب. اذا تقدر تكون كوسينوس دو اكس هذه ولا هذه ولا هذه ولا هذه. اوكي. إذا فوالا. إذا هادشي اللي كاين. إذا نتمنى هاد ليكزارسيس تكونوا فهمتو معايا شي شويه، وسورتو تفهم ليكزارسيس. ماشي الغرض هو تفهم كيفاش. أنا عندي الغرض ماشي هو تخدم ليكزارسيس، عندي الغرض هو أنك تاخد الطريقة كيفاش كنحلو لي زيكزارسيس. هذا هو الهدف. أما ليكزارسيس راه ماشي مشكل تفهمو صافي سالات. فهم كيفاش كاين البيداغوجيا ديال التمرين.
كيفاش كنمشيو فيها، كيفاش كنتوصلوا للحل. هذا هو اللي صعيب. درت هذه حيت عندي هذه وباغي نوصل لهذه، درت هذه باغي نوصل لهذه، كندير هنا متطابقه هنا باش نسامبليفي، كنعوض السينوس مربع بواحد ناقص كوسينوس مربع باش يولي كلشي بكوسينوس. وعلاش باش يولي كلشي بكوسينوس؟ حيت الريزولطا فيها غير كوسينوس. خاصك تعرف كيفاش شنو هما المراحل اللي كندوزو منها في التمرين، وعلاش درنا هذيك المرحله. هذه بغض النظر التمرين خدمتيه وساليتي، واخا سير خدمتيه وساليتي، خاصك تفهم كيفاش التمرين كنحلو صافي، كيفاش كنتعاملوا معاه وكيفاش كنفكروا فيه. اذا سا مارش عاود التمرين، عاود با مال دو فوا. C'est très important comme exercice. Bonne chance.